أوقات كتير الست بالبيت بتحب تعلق المحارم تستعملها بسهولة، وأوقات ما عنا stand تنعلقها، ففينا نستعمل تعليقة. تعليقة كتير هينة، بس نكسرها من النص من هون مثل ما هي مكسورة، ومندخل فيها المحرمة بهالشكل ونستعملها بسهولة. هلا هيدي فينا نستعملها أو بالمطبخ أو بالحمام بالتواليت، يعني مثل ما بدنا.